دايرين تسريفه تاع 750 اورو. ايه. رحنا مع ولي مش نروحوا ونرجع، احنا ما كناش باش نباتوا، شدونا هم باش نباتوا، قال لك باتوا معنا الليلة وروحوا صباح روحوا. ايه. روح بتنا معاهم الليلة هذيك، وصباح جينا رايحين قال لك لازم والله غير تزيدوا تكملوا معنا ليلة اخرى. احنا رحنا نهارها بثلاث، وصلنا 3 صباح، فوتنا الليلة حتى الاربع صباح، جينا باش نخرجوا زادوا شدونا قالوا لنا زيدوا كملوا معنا نهار وروحوا. ايه. ولينا وقعدنا نهار الاربع العشية، خرجنا باش نروحوا نجيبوا نشروا الحوت ونرجعوا نطيبوه في الدار. ايه. خرجنا كل مع بعضنا بزوج طوموبيلات، رحنا دخلنا للسوق، كان معانا بنت فاميليتنا صغيرة، قلت لهم انايا او الحوت هكا محطوط في الطابلة، مسيتها بصبعي هكا، قلت لها الحوت هذا كي خويا ايمن دقيقه، كي رحت للسوق انت وشكون رحت؟ وشكون انت والوالدة والوالد وبنت اختك هذه؟ ومعنا فاميليتنا الاخرين، هذا واحد فاميلة بابا ومعاه زوجته وولده كبير وزوز بنات. ايه. دخلنا وريت لها انا الحوت هذيك، قلت لها هاي الحوت هذه، قلت لهم كي تحاربك في البحر يضربك ترسيت. ايه، هزيتها انت؟ ما هزتهاش، حاربتها بصبعي. ايه، زعما قستها بصبعك هكا، ايه روح. قستها بصبعي هكا نتاع نشير لها بدي هكا، غير ما لطتها برك. ايه. جاني قال لي علاش تحارب في الحوت؟ هذا الحوات. الحوات جاني قال لي علاش تحارب فيها؟ قلت له ايه. هنا سامحني، قاعد يقول لي قلت لك علاش تحارب فيها؟ قلت له يا ودي سامحني، 4 خطرات نطلب منها السماح. ايه. 4 مرات نقول له سامحني، قدم اعطاني كف. وكبير هو هذا الرخيص وجه الرخيص. كبير، عندي تصويرته كبير، عندي تصويرته، انا نبرطج لكم تصويرته ونشروها في الصفحات الكل. ابعث لي تصويرته في ال privé دوك انا نعرف كيفاش نتعامل معاه، روح معليش. انا بعث لك تصويرته، عندي تصويرته انا ابعثها لك. والله الا ما نمسح بجد والارض وما نرجعوش وما ندخلوش للميمز وما نمسحش بجد والارض ماني انا. روح روح تفضل. اللي كانوا يشاركوا في قلت لك كي ضربني نايا بكف، هزيت يدنيا هكا كنت باش نضربه. إيه. معناها خلاص وصل له ضربني بكف، ماكش باش تسكت. هزيت يديا باش نضربه، قسما بالله ورحمة بابا في قبره، اقسم بربي غير شوفت الشيب، شفت الشيب في شعر في راسه. كبير هو هذا، شحال في عمره بعد هذا؟ ما كبير كبير، انا بعث لك تصوير تو تشوفه. روح لا حول ولا قوة. هزيت يدي باش نضرب، رجع لي شاهد العقل، شفت الشيبة استغفرت ربي، هبطت يدي والله ما ضربتها، والكاميرا شاهده على كل شيء. ايه. قال هكا جونا السوق الكل. كل كامل. كل حواتك، كل حواتك كل. دقيقة أيمن، دقيقة pause. خاوتي هاو كان تونسي هنا راجل كبير قال لك اللي راهم يبيعوا في الحوت، قال لك راهم كل أفامع مع بعضهم، صافي يدير، قال لك لو كان يضم واحد فيهم كل يجي يتحمى، والسيد راه لحد الساعة صادق. روح تفضل واصل أيمن. قلت لك جونا كل قاعدين يقولوا علاش تضرب في واحد أكبر من باباك، كيفاش تضرب فيه؟ قلت لهم والله ما ضربته، والله ما ضربته، تحماو فينا كل. كل يضربوا الوالدة ما اعتدوش عليها، ما ضربوهاش الوالدة. ضربوها حتى الوالدة، الوالدة كانوا يفرعوا فيا 4، جا واحد اخر باش يضربني بقاجو على مسلاني، هي لاحت يديها قردتني، قاعدة نسمع فيها قاعدة تقول لا لا ربي، لا لا ربي. جات تقردي فيها حتى يديها على مسلاني هكا، جات ضربه فيها هي يديها تكسرت. حول ولا قوة. والوالدة احنا خارجين من السوق ضربوها بكتبي على ركبتها. الدين باباك نحلو في استغفر الله يا هذا بلا السب والشتم، يسبوا فينا على بالك في سبان، يسبوا فينا في سبان. والوالد شحال يوريه. والوالد شحال واحد تحمى فيه شحال؟ يا ودي تحاموا فينا ياسر، ياسر ما نعرفش قداش بصح ياسر. الوالد انا كان ورايا كنت نقردي فيه هكا باش ما يضربوش على راسي، انا عارفه مولا tension وقاعد خايف عليه. وما كانش واحد، بغيت نسقسيك، ما كانش واحد زعما شغل من دوك المنهاش المنكر ما فكوكمش ولا بعدوكم زعما؟ والو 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 والو، كانت زريه ثم. قالوا لنا رانا كي شفناكم داخلين للسوق باين هيئتكم جزيريه، جينا كي شفناكم تتعاركوا جينا باش ندخلوا، قالوا لنا راهم توانسة في توانسة خلوهم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وانا الناس تتفرج ومستمتعه ثم. روح كمل. قلت لك انا قعدت نقردي فيه شوية على القواجه، ما خايف عليه عشان يضربوه على راسه ولا، المهم الله غالب نقردي قاجو يلحقوه زوز، الله غالب. ومن بعد واش صرا له؟ ومن بعد ولينا وخرجنا هربنا من السوق. جاتهم كي هربنا من السوق رحنا للدار، راحوا طلعوا في الطوموبيل تاع فاميليتنا، على خاطر الطوموبيل تاعنا حنا كانت قدام السوق. خفنا عاش يشوفونا، قال لي بابا عاش يشوفونا بالطوموبيل يجوا يكسروها ولا. راحوا هم طلعوا في الطوموبيل الاخرى، وانا وبابا رحنا على رجلينا، رحنا للمركز. لا حول ولا، هادو وحوش هادو. عندك فيديو صورت لهم فيديو ايمن خويا؟ ما صورتش مسقم، راهو صورت هكا شوية فيديو احنا داخلين قبل العركه، درت هكا فلام للسوق برك. كمل روح كمل اخويا كمل، نسمعوك كمل. قلت لك دخلنا المركز قلنا لهم يا ودي راهم اعتدوا علينا روحوا ارواحوا معانا، ولا قالوا لنا اصبروا ارواحوا اقعدوا هنا. ضربنا واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة واحنا نستنوا ثم. والوالد ما موش راسه مفتوح ولا موش يسيل منه لا لا الدم؟ الوالد يا ودي مضروب من راسه ياسر، الدم يشرشر في راسه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هم normalement كون جات كاينه الانسانية يشوفونا في الحالة هذيك داخلين كنا دم وخشنا مقطع normalement اول حاجة يشوفوا معايا راجل كبير، من اول حاجة يكلمونا l'ambulance ثم تجي تهزنا الساعة تدينا للسبيطار، ولا يقولون بابا اول ما دخلنا بابا قاعد يقول لهم راني عائلتي خليتهم ثم، عائلتي خليتهم ثم. الله لا تربحكم ان شاء الله، الله يسلمك. والله ما راحوا معنا البلاصة والله. الوالد بعد واش اغمي عليه، بعد واش طاح الوالد؟ الوالد بعد ما دخلونا لداخل هزوا الهوية تاعنا وهزوا نوامر تليفوناتنا، وحنا على بالنا باش يروحوا معنا للسوق باش نهزوا الدار معناه. ما راحوش معنا، مدونا كتبونا الوراقي لي انا وبابا، ومدونا الوراقي باش نروحوا نديروا certificat. قال له بابا يا ودي ما نديرش certificat، تو قال راني الدار خليتها مثم. البوليس تلفت له قال له شنو نعمل لك؟ احكي لي ايمن، احكي لي طريقه استقبال كي رحتوا للمركز، يعني باش يعني كي رحنا للمركز، عارف المركز وقتها وقفوا معنا وساندونا. غير الوقت اللي توفى. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. إيه هذه راهو وحوش يا الرب العالي. كاين هضره ما نقدرش نهضرها هنا، مانيش عارف، يخاف على روحه الواحد. معناها حتى المركز ما قاموش بالواجب، إهانة كبيرة ثم عنوان. الوالد وين طاح؟ الوالد وين طاح؟ وين أغمي عليه؟ الوقت اللي هزك الوراق باش نروحوا بها من السبيطار أنا وياه، أنا وقفت حذا الباب باش نخرجوا، وهو هز الوراقي وقف قد طاح. جات الحماية هزته. دقيقة تو نكمل لك. رحت أنا نجري حطيت له راسه في شكبوني هكا شخر direct. حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حول. إن شاء الله راهو شهيد عند ربي إن شاء الله. شخر وضحك لي في عينيه طلعت فيا هكا وضحك لي. لا حول ولا قوة إلا بالله. أيوة هذه يرحم الله والديكم، عباد فيهم رحمة هذو، يرحم الله والديكم اللي كانوا تما. أنا ما راحش. والحماية المدنية ضربت واحد نص ساعة ولا 45 دقيقة بالجد. يا رب في سوسة وضربت عليكم نص ساعة ولا 45 دقيقة. يا ودي وما كلموها صاغر بك حيلا نعيط ثم نزوي ربي. ايمن احكي له كيفاه ضربوه راسه بالكلايه والكاميرات كي رجعوا الكاميرات مركز الشرطة. يضربوا فيه على راسه، كاين واحد ساعة ضربوا على بالك شاد الكاج وضربوا به 3 خطرات ورا بعضها على راسه. كاجو تاع بلاستيك ولا تاع حطب؟ انا نعرف تاع السنديك تاع سميتو تاع السمك داك تاع الحوات يجي الكاجوات تاع. لا لا normalement هكا مانيش شافي مليح، بصح نشفى عليها تاع بلاستيك. راه بلاستيك خشينه. بلاستيك خشينه خشينه. ايه اكثر من الحطب. يا ريت الحطب بابا بس على بالك 5 ولا 6 خطرات هكا نتلفت له باش نشوفه، نشوف كالكاج يتكسر في راسه. حول ولا.